السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مساكم الله بالخير. بتطير الطيارة بالضبط بعد نص ساعة باتجاه من القاهرة إلى أبو ظبي. رحلتي كانت من الساعة 12 الظهر والحين الساعة 7، تخيلوا 7 ساعات وأنا أتريا مطار القاهرة. عذاب اللي جالس منطوع 7 ساعات في المطار، وين بيروم يرمس ولا يسولف ولا ماشي بارض وماشي، بارك الله فيكم. بوصل تقريبا الساعة 11 11:30 اليوم في الليل ابو ظبي. إذا الله راد شيء رمسه رمست، ماشي ولا باكر الصبح على الريوق، أول الله، يلا مان. ترى مدة الانتظار هاي اللي هي 7 ساعات في مطار القاهرة، أنا اختياري شي يعني، أنا طيارتي من شرم الساعة 12 توصل، وحجزي على طيران الاتحاد من القاهرة حق ابو ظبي الساعة 7، يعني 7 ساعات الانتظار. أنا شي أريد من الأساس يعني، أنا حجزي كان بهالطريقة يعني، مش غلط من لا من الطيران ولا من أنا روحي مدة الانتظار 6 ساعات، أنا محددنها يعني بهالطريقة. يعني الحجز أنا مسوينا الساعة 7، يعني ما في تأخير في الطيران. رحلتي أنا شي طالبينها حجزي الساعة 7، مش تأخير. حجزي أنا الإقلاع من مصر الساعة 7، أنا حجزي تي الرحلة هذا تيمها، أنا جاي من الوقت يعني 7 ساعات قبل الطيارة. سيارتي ها تقول ما قلت على التيم بتطير، لا شيء تأخير ولا شياته. هتدهوني تقول أنا قلت لا قلت ولا شياته، الطيارة بتطير على التيم. الطيارة تقريبا full، ال business full وال economy full لين عينه، ولا كرسي فاضي. اي والله اسمي الساعة ماشي مقارنة بين طيارتي هاي والطيارة اللي انا جايبها المصرية هاي كذا من شرم، يا كرسي من هاي سوى هاي الطيارة بكبرها. اي ها بلاد الاهرامات، ما الله ابويه هداية الله، الله يعودنا عليك ان شاء الله. كان في العمر بده الحي ابوي بيلاجي الحي، كان شيء في العمر بده ترانا ردينا، وما شيء في العمر بده لا حول ولا قوة. يلا مع السلامة يا هالمصر. ما شاء الله ما شاء الله على قطر، غير تحراها ما شاء الله تبارك الرحمن، عروس مصوغة فكراها شب كبرها تبارك الرحمن. والله حي هالشوف، حي هالشوف يا ريحة الأوليين والتاليين، يا زينها من البلاد. تبارك الرحمن تبارك الرحمن، لا استوى قبلها ولا بعدها، ولا ظني الدنيا العود وشرات بلاد، يلا الله يحفظها. حافظ عليك يا مدينة محمد بن زايد. الله يلاجي بيني وبينك، ساعة إلا ربع بيجيك إن شاء الله، ولا نص ساعة ظني. والله حي هالشوف، والله اللي ما تعيض فيك أي دار، لو تشرج وتغرب الدنيا كلها ما شي شراتك دار. شو اسمك أنت؟ راشد. أنت وين شايفني قبل؟ في تلفون. تلفون؟ والله؟ تعرفني؟ هي. الحين انت بتسوي صديقي؟ هي. من زمان صديقي لو قريب الحين بتسوي صديقي؟ هي لا تطالع هناك، لا تطالع حد، بس انا وانت. شو انت من وين طالع هناك؟ انت من وين؟ من الامارات. امارات، حلوه الامارات صح؟ هي. تحبها؟ هي. الحمد لله على السلامة، وصلنا بخير وسهالة إلى أرض الوطن. الرحلة كانت من أروع ما يكون، رقم واحد ولا غلطة. حتى 10 دقائق من نزلنا من الطيارة ما أخذناها. هاي رحلتنا وهاي شنطتي وصل، حتى 10 دقائق ما أخذت. ما شاء الله تبارك الرحمن. Now my car is ready. Thank you very much. Thank you. هاي خدمة أبوي، غمض برج دقيقة واحدة أبوي. سيارتك زاد. بتيهم ولنا حاطين عصير يزهر ثلج بارد بارد يسلم على الشبت، ما زين سطعت لي قلاص كم طول. ولنا ابو يميع سايم مصطفات. هي والله وان شاء الله ابدا ما تعرف منو بيخدمك من كثرهم. ها ابويا ريدي؟ بسم الله الرحمن الرحيم. يا حافظ يا حفيظ يا حافظ يا حفيظ. محمد بن زايد city ابويا، بارك الله فيك.